دابا عاد نشوفو المشكل الثاني، كيفاش الحل ديالو، كيف درنا نيت في التطبيقي في سميتو، كما درنا في الفيديو الاول. غنخدمو دي ان اس باش ما باقيش يطلع لينا هاد لي زي بي ادريس، يعني نولي تنخدمو بريزوليسيون ديال لي نو عوض ما نخدمو بلي زادريس اي بي كما تتشوف. هو طلع لنا انكوريكت باسورد. غنمشيو دابايا للجينيس 3، نزيدو فيه واحد ليكيبمون تي ان اس، نديرو لي ليزون مع الروتور. كيما الأحسن نديروه في سويتش، نحيدو هاد الليزون اللي كاين هنا وناخدو ايكيبمون سويتش. error will create mods from templates cannot علاش كلاش نكريو هاكم. داكوغ، هو التكرية. عاد ندير ليه ليزون مع سويتش. السويتش واحد الكيبمون غيزون تيخليني يعني عوض من لين وحدة نخرج منه بليزيوغ لين باش نكونكتي في نفس اللين بليزيوغ ماشين في نفس الانترفاس، يعني نفس الانترفاس تاع الروتور نكونيكتي بلوز انترفاس ديال لي ماشين. يعني هاد السويتش الدور ديالو هو تيفرق يعني من اونطري وحده تيخرج بزاف ديال لي سورتي. غندخلو نديرو ديماري، نبدلو السامبول، شوفو شي سامبول زوين. نديرو لي سيرفيس تي ان اس. هذا السيرفيس تي ان اس تاعو خصنا نعطيو واحد الاي بي ادريس. 44/24. ندخل بالكونسول، نشوفو لي زانترفاس. الانترفاس باقي مكونفيغاهاش، نكونفيغيو الانترفاس. نديرو نانو، ندخلو بكات نشوفو سلاش او تي سي نيتورك انترفيسز. نشوف هادو لي زانترفاس مي هما مكومونطين، يعني باقي خص الفيشي ما اكتيفاش في ندخلو هاد الفيشي ونحيدو لي كومونتير. هاد الكوموند كات تتقرا لينا لي فيشي اللي نعطيوها في هاد البات. ندخلو بالكوموند نانو ونعطيوها نفس البات سلاش او تي سي نيتورك انترفيسز. ندخلو نديرو نحيدو هاد الكومونتير. نحسب لي زادريس اي بي 44، لادريس ديال جيت واي، لادريس ديال السيرفر اللي هو نفسو نيت. كونترول اس كونترول اكس باش نسوفغارديو. نعاودو نديرو سميتو كلير باش نمسحو ونكونفيغيو تي ان اس. دابايا يعني خصنا نكونفيغيو تي ان اس تا هو نانو سلاش او تي سي هوستس. نوريكم فين ال اس سلاش او تي سي هوستس
لأن هذا هو الفيشي اللي بنكونفيغي. كلير nano /otc hosts، نزيدو لادريس اي بي تاعت السيرفر ويب، ونسميوه read code دوت lab read code. يعني الدوشو كاين فاش تدخل هاد لادريس اي بي تدخل فيها هاد لي شون بجوج. غنعطيو الدي ان اس تاعو باش نتيستيو به 4 دي ان اس طلاب دي ان اس. نعطيو الكالي لينكس تاعو نتيستيو به كالي لينكس 4 كالي طلاب كالي كونترول اس كونترول اكس. نشوفو دابايا اف كونفيغ باقي مخدماش. اف كونفيغ ونديرو ليها تي اش 0 داون نسيبها اب. نشوفو عاوتاني اف كونفيغ ندير ليها ستوب ستارت. نعاود ندخلو للكونسول اف كونفيغ هاهو الادريس اي بي تعطات ليها. دابا نتيستيو البينغ على الدي ان اس هاهو عارفة راسها. نديرو بينغ على ريد كود. نديرو البينغ على كالي كونيكسيون مزيانة. دابايا خصنا نتيستيو كونيكسيون في لي روتور. محالش تعرف كلير متعرفاش. غنديرو بينغ نخرجو اكسيت نخرجو المود كونفيغ بينغ دي ان اس. ما تعرفوش علاش؟ حيت هو ديجا ما ندوش كاع لي ماشين الاخرين عطيناهم باقي ما عطيناهمش دي ان اس. انا ما تعرفش هو دي ان اس منين يجي ياخد هذيك فاش الروكيت نعطيو عليه تيبغي يقلب على شي دومين شي دي ان اس باش يعطيه لي زادريس اي بي ما عندوش هو ديجا. دابا خصنا حنا نكونفيغيو ليه واحد دي ان اس. انيبل config terminal IP domain lookup IP name server. نعطيوه السيرفر ديال DNS. نمشيو الروتور الثاني تا هو نديرو ليه IP domain lookup IP name server. نعطيو النيم سيرفر. ودابا نتيستيو exit نتيستيو البينغ DNS. نعاود ترانسفو واش بغا يديماري ولا باقي ما ديماراش. نشوفو DNS دوت لاب. منعرفوش. نمشيو للروتور الثاني دو بينغ
تي ان اس تطلع ها هو خدام في الروتور جوج. نديرو اكسيت بينغ على تي ان اس خدام، بينغ على كالي خدام، بينغ على ريد كود سامارش. غنمشيو نشوفو التاني الروتور الأول واش وصلتو الكونفيغوراسيون د الميزاجور ولا باقي. بينغ تي ان اس باقي معطل عندو موصلاتوش، ماشي مشكل. حنايا تيهمنا spokes.org نتيستيو بالريد كود. نشوفو كونيكسيون بينغ تي ان اس سامارش، بينغ ريد كود سامارش. هنايا علاش معرفتيهاش service not found، service باقي خدام، جوج باقي خدام. كيما تنشوفو كونيكسيون خدمات في الريد كود دوت لاب. يعني هذاك الدومين ديالنا حطيناه في واحد النوم دو دومين، يعني لادريس اي بي، وسجلناها في التي ان اس عطيناها واحد النوم دو دومين، ولينا حنا بالنوم دو دومين تندخلو للتي ان اس ديالنا. هاكا دير التي ان اس وكتيخدم، يعني كيما نشوف بالسمية اللي دخلت انايا هو خدم. نتمنى الدرس يكون زوين ويعجبكم. المهم اللي عجبكم ديروا لايك سبسكرايب، وتنشكركم، استودعكم الله في فيديو اخر ان شاء الله.